السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الحمد لله رانا في نعمه والحمد لله. الانسان يحمد ربي ويشكره على قضاه ورضاه. قبل ما نبدا الفيديو خياتي، بغيت نشكر كامل اللي عظموا لي الاجر في التعليقات. والله غير ما ننسى خيركم يا البنات. ربي يجازيكم ان شاء الله، وله لا يوريكم شر المصيبة تاع هي حقيقة اللي ما نقدروش نامنوها كامل. الموت صح مصيبه، بصح ربي سبحانه كي يعطي معاها الصبر، الصبر ان شاء الله يكون صبر بلا عبر. والله غير يا البنات، هذا الفيديو اللي كيما رحت نقرا راه يمشي البنات، كيما راكم تشوفوا راه يمشي. وانا والله غير رانا في حاله ونقولوا الحمد لله. الانسان صبرنا شويه، فاتت هي قريب سمانه من اللي مات المرحوم الله يرحمه وليد اختي. ربي يصبرها ان شاء الله يا البنات، ربي يعطي لها القدرة والطمأنينة في قلبها، أنه أمانة ربي سبحانه، ربي عطى، اللي عطى هو اللي ادى، والحمد لله كي تجي من عند ربي كاع مرحبا بها يا البنات. السمانة هذه يا البنات كي رحت نقرا فيها، رحت بالسبت، والله غير ديت هذه اختي اللي وليدها مات، ديتها معايا للقليعه يا البنات. والله غير قلت لها هي تروحي معايا، تروحي عند مرت خالك تنحي شوية ديك الخاطر. رحنا عند وليد اختي، قلت لها هي تروحي تنحي ديك الخاطر. والله غير ربي كما قال لك يدير غير مليحة. قلت لها قعدي معايا حتى نهار الخميس، وشاءت الاقدار انها جات نهار الثلاثاء، ونهار الاربعاء مع الصباح توفى المرحوم ربي يرحمه ان شاء الله. والله غير يا البنات ذاك النهار فوتناهم كما قال لك قبيل الموت. دائما تجي واحد الهستيريا تاع السعادة، تجيك هستيريا تاع الضحك. عن تجربه يا البنات راني نهضر. واحد الضحك فوتناه، واحد اليومين ولا 3 ايام فوتناهم، ما نحكي لكمش يا البنات. ضحكنا، لعبنا، تلاقينا من هذا المنبر مرت وليد اختي ربي يحفظها ان شاء الله، يتربى في عزها المولود الجديد اللي الحميد، ربي ان شاء الله يخلي له والديه ويخليه تاج فوق ريسانهم. ربي يحفظه ان شاء الله، ونقولها كما قال لك يتربى في عزكم ان شاء الله. خياتي، هنا رحنا بتنا انا وخياتي، بالحق ديت هذه يمات المرحوم وديت واحدة اخرى. رحنا عند وليد اختي بتنا، وغدوه من ذاك الصباح طلعنا هو القليعه. انا رحت نقرا، هما راحوا عند مرت خالهم اللي قلت لكم عليها خالتي لويزا ربي يذكرها بالخير. والله غير نحينا ديك الخاطر، وقلت لاختي قعدي حتى نهار الخميس باه نروحوا. ساعة شاءت الاقدار انها كي راحت توفى المرحوم. والله يا خياتي ما الهضرة déjà راهي رايحت لي، راني نهضر وخلاص يا البنات. الموت مصيبة، وكي تجي في الكبده تجي حارة مرة، الموت حارة مرة صح. الانسان كي يفقد والديه مثلا، كي يفقد والديه تقولي والدي كبار وانا ندفنهم ماشي هما يدفنوني، بصح كي تجي الموت في الابن ولا الابن يعني الكبده تاعك صعيبة يا البنات، صعيبة بزاف. والله غير انحرقت اختي شوات. جاتنا هذيك الموت تاع الغدره. الحمد لله كان لاباس به بصحته، ما ضرو والو، حتى سكته قلبية انه كان هنا ربي يرحمه. كي شغل الصدمة تاع الموت جاتنا كيما accident، كيما الناس شافوه كان هبط في ال village مع الصباح، الناس شافوه وقالوا كيف حتى ضياء الدين الله يرحمه، شفناه غير دركا، الناس تلاقات به. والحمد لله على كلش، نحمد ربي ونشكره على كلش، على قضاه ورضاه. الانسان كي تكون النفس مؤمنة صح، الانسان يبكي وتغيظ عمره، بصح يرجع الى ربي سبحانه بالدعاء. ان شاء الله ادعوا له يا البنات، ادعوا له من هذا المنبر، ادعوا له كل ما تفكروه، ادعوا له في صلاتكم، ربي ان شاء الله يرحمه هو ويصبر ميمته. ان شاء الله يعطي لها الصبر بالعبر، ان شاء الله تجبر من هذا الحزن اللي على بالي باللي راح تقهر اختي. بصح الحمد لله، الحمد لله هي اصلا من طبيعتها انسانه صباره، اصلا نقولوا لها الصابرة، نقولوا لها الصابرة في هضرتنا الصابرة. فاتوا عليها ابتلاءات في الدنيا اللي ما تخيلوهمش كامل، فاتوا عليها هذه اختي، والحمد لله دائما طايحة ونوضه وتقول لك الحمد لله. في هضرتها كي تسقسوها تقول لكم، كي تقول لها كيف راكي تقول لكم والله غير الحمد لله، نحمدو ربي ونشكروه. نهار ما قالتش مانيش مليحة ولا ما عنديش ولا نشتكي ولا، والحمد لله. الابتلاءات في ذي الدنيا ربي سبحانه يطيقهم على اللي قادر عليهم، يطيقهم عليك الابتلاءات، يحطهم علينا ربي سبحانه. بصح الا شافنا فدنا الهم، نعيشوا بديك الطمأنينة، الحمد لله يا ربي. نقولوا الحمد لله على كلش البنات. والله غير البنات حتى رفدت روحها وراحت هي واختي بالثلاثة. قلت لها وعلى رحتوا؟ كان قعدتوا حتى نهار الخميس. حتى قالت لي لا لا والله غير على راجلها، قالت لي والذراري راهم غير يعيطوا ويعاودوا، لا لا معليش نروح. ورحت معاهم عند خالتي لويزا وبتنا. ما تامنوش كيفاه بنات فوتناها ضحك ولعبه هذيك عند خالتي لويزا. والله غير الضحك اللي ضحكناه كما قال لك قبيل الموت، دائما تجي هذيك السمانه تاع السعادة، تحسي صح بالسعادة وهي راهي جاية المصيبة الاكبر. والحمد لله قضاء الله وقدره يا البنات. من هذا المنبر نوجه لها لاختي، نقول لها ربي ان شاء الله يصبرك يا الحنونه، ربي يعطيك الصبر بالعبر. الكلمات ما تكفيش يا البنات. وصرا فيا واحد، صرات فيا واحد الاحساس حسيته وانا كنت في الغربة، malgré القليعه ماهيش بعيدة يا البنات على عين دفله، بصح كي كنت بعيدة يا البنات انحرقت، حسيت باللي لازم نشوف اختي، لازم نعنقها، لازم نواسيها. حسيت روحي وكانوا عندنا les examens يا البنات. والله غير استرحت على 2:30، بصح ما لحقتش يعني ما لحقتش المرحوم الله يرحمه، صدتهم دفنوه. بصح المهم رحنا انا وخالتي لويزا ربي يحفظها، لحقنا العين الدفله، شفنا اختي وعظمنا لها اجر، وما عاودنا رجعنا في الليل. والله غير في الليل رجعنا يا البنات. وغدوه من ذاك كان عندي examen، تسمى فوتو بالخميس، ومن بعد عاودت رحت لاختي خيتي كما قال لك، فوتت معاها يومين، والحمد لله على كل شيء يا البنات. ايه يا البنات والله غير الدنيا صعيبة، الدنيا صعيبة والابتلاءات فيها. ان شاء الله نكونوا قدر الابتلاءات، ان شاء الله ربي يعطينا السكينة من عنده، الرحمة من عنده، الصبر من عنده. تعيي الانسان كي يكون ضعيف الايمان يجهل، ما يحسش بواحد الطمانينة، بصح كي يكون قوي الايمان كما يقول لك يطمئن ويرتاح نفسيا باللي اللي عطاه ربي، اللي عطاها له ربي مرحبا بها، هي تاع العبد هي اللي واعرة. ناس ما زالت طاغية، ناس والله غير يا البنات في عمره 29 سنة، 29 سنة واش عاش يا البنات؟ والله غير نديروا على الموت صح، الموت حارة مرة، بصح والله غير توشاتنا كيما يقول لك توشاتنا في العزيز، في العزيز ولد العزيز الله يرحمه ويوسع عليه. شنو نقول لكم يا البنات، هذه هي والحمد لله على كلش. طلبوا لنا الصبر يا البنات، وهذه اختي طلبوا لها الصبر ان شاء الله، وادعوا له في صلاتكم ان شاء الله ربي يرحمه ويوسع عليه، وان شاء الله مثواه الجنة، وربي ان شاء الله يصبر خيتي ويكبر لها كما يقول لك ويطمن لها قلبها. ما يحتاج دركا الا الدعاء والصدقة يا البنات. بغيت نهضر ونقول على الغربة، الغربة surtout في الموت يا البنات. العرس بالك توجدي له تكريم قبل، الغربة كانت في بلاد الوطن، يعني شوية، يعني الإنسان كي يمشي بالطوموبيل راه يمشي ويلحق لهذيك الجنازة، ولا يلحق لميمته، ولا يلحق لخوه ولا. بصح الغربة تاع اللي يقطع البحر الله يحرقها ويحرقها ويحرقها ويحرقها. حسيت ببنات اختي اللي راهم في الغربة ما تأمنوش كيفاه، حسيت واحد الإحساس يا البنات ما تأمنوش كيفاه. من هذا المنبر ربي إن شاء الله يكون معاهم، دايما راني نجبدهم ونقول يا ربي إن شاء الله يكون معاهم اللي راهم غربة في وطن واحد آخر، ربي يكون معاهم، ربي يعطي لهم الصبر. كي تكون هكا موت ما يتزهزموا مساكين، قاعدين يعيطوا نهار كامل كيف راهي خالتي، كيف راهي ذيك، ما شافتش عينهم، ما حسوش بهذيك كي تكوني في الغبينة، يعني تsoulager نقولوا، تشوفي الميت كي يدوه، تشوفي كي يدفنوه، تقعدي مع أهل الميت، يعني تريحي شوية. بصح اللي راه في الغربة ربي لهم. وبغيت نوجه يا البنات تحية، ألف تحية. كما قال لك اليوم جبدنا ناس الغربة، الناس 44 اللي راهم في بروكسل، ربي يخليكم إن شاء الله، راهم يتبعوني من فما، ربي يخليكم ويعطيكم ما تتمنوا، وربي يحفظكم إن شاء الله لوليداتكم للأهل تاعكم. وبلا ما ننسى خت مرت خويا أم جلول اللي تبعني ثان راهي في فرنسا، ثاني نقول لك ربي يحفظك حنونتي، وربي يخليك لوليداتك، وربي يخلي لك ميمتك والزوج تاعك يا رب العالمين. وهذه هي يا البنات، كما راكم تشوفوا في الفيديو هنا ديك الليلة اللي بتنا أنا وخياتي عند خالتي، عند مرت خالهم خالتي لويزا ربي يذكرها بالخير. بتنا ولا غير بتنا نضحكوا، بتنا حتى الوحدة تاع الليل وحنا ساهرين. كما قال لك الإنسان نحى على خاطره، ومن بعد جات كما حكيت لكم يا البنات. والحمد لله. وبلا ما ننسى نشكر البنات اللي كانوا معايا في القراية يا البنات. نوجه لهم الف تحية. واساوني شغل خياتي كانوا معايا يا البنات، والله غير كنا اسره واحدة، بكاو معايا، تقلقوا معايا حتى كي رحت وجيت باه ارتاحوا هما ثان. كي شافوني ارتحت انا قلت لهم يا ودي انا ما كنتش نبكي على الموت، الموت قضاء الله وقدره. والله يا البنات ما نقولوا على قضاء الله وقدره ولياه ولا كيفاه. انا كي حسيت بهذيك حسيت بالوحدة، اني راني بعيدة على ماليه، بعيدة على الاهل تاعي، صح بكيت وعيطت وكامل. بصح كي رحت للموت وعاودت رجعت، الحمد لله اطمأن قلبي، وقضاء الله وقدره ما نهربوش منه يا البنات. والحمد لله على كلش يا خياتي. شنقولوا؟ نقولوا هذه غبينه، كما قال لك الانسان يوقف مع خوه. بلا ما ننسى الفاميله اللي تلاقينا في الموت، بولاد اختي، نشكرهم كامل، ونشكر وليد اختي الرايس اللي هو صح كان رايس علينا، والحمد لله عنده الراي وعنده الثقة بالنفس وعنده يوقف مع الفاميله البعيدة والقريبه، ولا اختو، خالته عفوا. يعني وليد اختي ما شاء الله تربى يتيم، ويحس باليتيم، ويحس باللي ما عندوش، ويحس كامل. يا ربي كما قال لك ربي ان شاء الله يوفقه في حياته ويخلي له ولاده ويحفظهم يا ربي من كل الشرور، كما قال لك من كل شر، ويحفظهم من ولاد الحرام والمصايب ان شاء الله. ربي يخلي له صحته ويخلي له اختي الكبيرة ان شاء الله اميمته. والله غير تحدنا كما قال لك الفاميله مليحة كي توقف نهار الكبير، قال لك قويهم وكثرهم ونهار الكبير يتلاقاو. والحمد لله خاوتي ثاني ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يحفظهم لوليداتهم. وقفنا مع بعض. الانسان كي تكون عنده الغبينه ويحس انه ناس راهم واقفين معاه يرتاح نفسيا يا البنات، يحس بالراحة. والحمد لله ولاد عمتي كامل يا البنات، بنات عمتي ربي يحفظهم ان شاء الله، قعدوا 3 ايام وهما فما. خياتي ثاني كبارات، خياتي صغارات، والحمد لله. يعني الموت كي يكون فيها الاتحاد تكون شوية رحمه من عند ربي سبحانه. يا البنات راني نهدر، راه الفيديو يمشي وانا راني نهدر يعني بتلقائيه. يعني كان لازم ندير هذا الفيديو اللي لازم نsoulager فيه شوية معاكم انتم يا البنات. وادعوا لوليد اختي ربي يرحمه ويصبر خيتي في هذه المحنة اللي ربي عطاها لها. ربي هو اللي عطاه، هو اللي دا، الحمد لله. بنات عمتي باتوا ثان معانا نهار 3 ايام، ما ننساهمش، نشكرهم على المواساة تاعهم. ولا غير كما قال لك نحينا ديك الخاطر وتلاقينا، وعندنا بزاف ما تلاقيناش. بنت عمتي ام ايمان وام صهيب، نحييهم من هذا المنبر، ربي يحفظهم ان شاء الله. والله غير كيما الخيات تلاقينا، وبنات اختي وكاع كينات اللي تلاقينا بهم كاع. نشكر كما قال لك نشكر كاع اللي جا الموت وواسانا، ولاد عمومهم كاع راهم يتبعوني ان شاء الله، ربي يحفظهم. بنات عمومهم، سلايف خياتي كامل، والله غير كيما الخيات فوتنا هذيك الموت كيما الخيات. الانسان كي تكون كاينه هكا موت اللي يحس بقيمه خوه، قيمة الانسان. والحمد لله على كل شيء البنات. ما بقى لي غير نقول لكم يا البنات بقاو على خير في فيديو واحد اخر يا البنات. وان شاء الله ربي يكون مع كل واحد راه في موت ولا راه في محنة تاع مرض ولا راه في. بغيت قبل ما ننسى يا البنات، عندي جارتي الزوج تاعها راه مريض، ربي ادعوا له يا البنات من هذا المنبر، ادعوا له ربي يشافيه ويعطي لها هي القدرة ويعطي لوليداتها القدرة والقوه. ونقول لهم المكافحة تاع مرض، اي مرض في الدنيا، اي مرض يكون واعر، ما نقولوا لا سرطان ولا cancer ولا la tension ولا سكر ولا dialyse اللي واعر. المهم المرض وين يكون في الدار تكون ديك الازمة تاع الانسان يكون مقلق للمجهول الكلش يا البنات. ربي ان شاء الله يشافيه ويوقف على رجليه كما قال لك من داره وجديد، ويكون هي معاها. وكوني قوية يا جارتي العزيزه، كوني قوية والتفي حول ولادك. يعني الانسان صح يوقف مع المريض بصح ما ينساش ولاده، لازم يكون قوي في ذي الدنيا. وربي يكون معاكم يا حنونتي يا جارتي، وانتي والذراري، يا ربي ربي معاكم يا وبقاو على خير، نتلاقاو في الخير ان شاء الله.